وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. اتشرف بوجودي معكم النهارده. ان شاء الله هنتكلم عن مرض السيلياك او داء الزلاقي. المرض ده اساسا مرض ذاتي مناعي مزمن، يعني بيعيش مع الانسان طول عمره. وزي ما اتفقنا ان هو ذاتي مناعي، يعني في جينات معينه وعوامل وراثيه هي اللي مسؤوله عن المرض ده. وكلمه مناعي دي معناها ان في اجسام مضاده بتطلع من الجسم نتيجة أطعمة معينة فيها بروتين الجلوتين. الأجسام المضادة دي بتهاجم الجسم، وخصوصا الأمعاء الدقيقة، وبتدمر النتوءات بتاعة الأمعاء الدقيقة اللي هي بتساعدنا في امتصاص الطعام. وبالتالي الأشخاص المصابين ما عندهمش القدرة على امتصاص الطعام، وبالتالي بيحصل لهم آلام في البطن وسوء هضم وضعف في النمو، خصوصا في الأطفال. وايضا لازم نبقى عارفين ان المرض ده بيصيب الاطفال وبيصيب ايضا الكبار. كذلك نبقى فاهمين ان مش كل الاعراض بتبقى قوية، لا، في ناس ما عندهاش اعراض، او في ناس اساسا الاعراض بتاعتها ضعيفة. وده اللي بيؤدي الى ان احنا ما بنعرفش نشخص المرض ده بطريقة جيدة. احنا كنا زمان بنعرف ان المرض ده اساسا كان بيبقى موجود في الاطفال اللي هم من سن 6 شهور لسن 3 4 سنين. كنا بنلاقي الطفل عبارة عن هزيل، وعنده نقص في النمو، وضعيف، وعنده اسهال متكرر. لكن دلوقتي احنا فهمنا ان المرض ده اساسا موجود في الاطفال وفي الكبار، وبدرجات متفاوتة. يعني الضعف العام ده او الاسهال او الانتفاخات بدرجات متفاوتة. طيب، زي ما اتفقنا ان المرض ده اساسا ملوش سبب معين، وزي ما اتفقنا ان هو بيصيب كل افراد المجتمع، ولكن في ناس معرضين اكتر ان هو يجي لهم المرض دول. مين دول؟ الناس ديت عبارة عن الناس اللي عندها مرض السكر، اللي هي الفئة الاولى، اللي هم الناس اللي عادة بياخدوا انسولين، او الناس اللي عندها امراض وراثية زي مرض داء تيرنر، او داء داون، او الناس اللي هي عندها مريض تاني موجود في العيلة عنده سيلياك، او في عوامل بيئية تانية زي الاطفال اللي بيصابوا بمرض الروتا اللي بيسبب نزلات معوية حادة، او الاطفال اللي امهاتهم بتديهم بسكوتات وحاجات فيها قمح في سن مبكرة، يعني اقل من 3 شهور. دول برضك معرضين لمرض السيلياك. طيب، بالنسبة للمضاعفات بتاعته، طبعا اساسا المرض ده ممكن يعمل التهابات في الجلد اسمها ديرماتيتس هيربيتيفورم، ودي بتبقى مصاحبة لنسبة كبيرة من مرض الناس المرضى اللي عندهم سيلياك. او بيحصل لهم هشاشة في العظام، او زي ما اتفقنا هو بيبقى مصاحب لداء السكري من النوع الاول، او بيحصل لهم مشاكل في تخثر الدم او السيولة بتاعة الدم نتيجة نقص فيتامين كاف، لأنه فيتامين كاف برضك ما بيحصلوش امتصاص من الأمعاء. طيب، إيه هي الأعراض بتاعة المرض دوت؟ أو إزاي أنا أشك في المرض دوت؟ إسهال متكرر، الطفل دوت عنده إسهال كل شوية يجيله إسهال، أو مشاكل في الجهاز الهضمي زي غثيان، زي قيء، زي آلام في المعدة، انتفاخات. لكن في بعض الأحيان بيجي برضك إمساك، ولو إنه نادر لكن بيجي. طيب، ظهور دهون في البراز بتخليني افكر اكتر ان ده عنده سوء هضم، وبالتالي افكر في مرض السيلياك. دايما الشخص المصاب بهذا المرض عنده دايما تعبان، دايما مرهق، دايما عنده مشاكل في الانتظام، سواء كان في الدراسة لو كان طفل صغير، او لو كان شخص كبير ما بيروحش الشغل بانتظام، دايما عنده مشاكل في الجهاز الهضمي. طيب، لو الشخص ده اساسا استمر في ان هو ياكل الجلوتين، طبعا هيستمر الاعراض. طيب، ايه هي اساسا المشاكل اللي ممكن تحصل لو هو استمر في انه هو مش عارف ان المشكله في ماده الجلوتين اللي هو بياكلها في الاكل بتاعه؟ طبعا لازم نبقى فاهمين بالنسبه للجلوتين ده موجود فين. الجلوتين ده موجود في القمح والشعير والشوفان، وبرضك موجود في علب الصلصه، وموجود في علب اللحوم، او كل المعلبات بيبقى فيها معظمها مادة الجلوتين. وبالتالي احنا لازم نقرا البطاقة اللي موجودة او الكارت اللي موجود على الاكل عشان نعرف اذا كان ده فيه جلوتين ولا ما فيهوش جلوتين.
طبعا المريض ده اساسا لو استمر وهو مش عارف ان هو عنده مرض السيلياك، لو خد الاكلات دي كلها يحصل له الاعراض دهيت. ده هيؤدي لايه؟ هيؤدي لهشاشه في العظام، هيؤدي لسوء تغذيه، انيميا، نقص حديد، انيميا، نقص فيتامين ب 12، وده هيؤدي لالتهابات في الاعصاب. ساعات بيحصل لهم عدم تحمل لماده اللاكتوز اللي موجوده في اللبن، يبقى كل ما يجي يشرب لبن هيحصل له برضك مشاكل، ويبقى فاكر ان اللبن هو المشكله. لا، ده هو اساسا عنده مشكله تانية اللي هي في ماده الجلوتين. وبالتالي المريض ده لازم يبقى واخد باله ايه نوعيات الاكل اللي بياكلها. وبالتالي ده بيخلينا ندي وعي للناس عن اهميه تشخيص مرض السيلياك دوت. طبعا لو جه المرض بردك للسيده حامل، الاطفال بتاعتها بتبقى ضعيفه. ما ننساش بردك ان المرض ده ممكن يؤدي الى سرطانات في الامعاء الدقيقه. طب انا بشخصه ازاي؟ انا بشخصه لما اعرف ان في طفل تاني موجود في العيله عنده سيلياك، يبقى من باب اولى ان انا افكر في التشخيص. برضك بعمل اختبار دم، الاقي عنده نقص حديد، الاقي في عنده نقص كالسيوم، فيتامين د، كل الحاجات دي كلها. كمان بشخصه لما اعمل اجسام مضاده، خصوصا الانتي ترانس جلوتامينيديز او الانتي اندوميسيال. طبعا دول بيشخصوا لي وبيساعدوا لي في تشخيص المرض. لو عملت منظار وخدت عينة من الأمعاء الدقيقة ولقيت إن النتوءات نفسها متدمرة، طبعا ده بيشخص لي المرض. كل الحاجات دي مهمة جدا في تشخيص المرض. وبرضك أنا ساعات بعمل اختبارات للجينات. بلاقي ان ال HLA DQ2 او DQ8 برضك دول من ضمن الجينات اللي هي اساسا اصحابها معرضين اكتر لهذا المرض. طب ايه هو العلاج؟ مفيش علاج مع الاسف الشديد. كل المطلوب من الشخص المصاب ان هو يبتعد تماما عن الاطعمه اللي فيها جلوتين، واللي انا قلت عليها اللي هي القمح والشعير والشوفان والمعلبات بوجه عام، نبعد عنها. ولازم زي ما اتفقنا ان احنا نقرا البطاقه الغذائيه بتاعه الاكل. وطبعا بيبقى في اخصائي اغذيه بيساعدني كطبيب وبيساعد المريض في توجيهه ايه الاكلات اللي ياكلها، ايه الاكلات اللي هو يبتعد عنها. طيب، بالنسبه للمرض دوت، في امراض تانية مشابهه ليه لازم نبقى فاهمينها، اللي هي عدم تحمل الجلوتين. ده مرض ان انا لما شخص معين يحصل له انتفاخ واسهال متكرر والام في البطن نتيجه ان هو كل ماده الجلوتين في اكله معينه. لكن انا الشخص ده لما بعمل له الاجسام المضاده ما بلاقيهاش، ولما بعمل له منظار للامعاء الدقيقه الاقي النتوءات سليمه. يبقى الشخص ده ما عندوش سيلياك، لكن عنده عدم تحمل للجلوتين. ده مش مرض سيلياك. كذلك في مرض تاني اسمه حساسية القمح. حساسية القمح ده عبارة عن ايه؟ ان الشخص ياكل مواد فيها قمح او اطعمة فيها قمح. القمح ده يعمل له نوع من انواع الحساسية، يعني يحصل له تهيج في الجلد، يحصل له هرش، يحصل له انتفاخ في الشفتين. ده بيبقى صدمة، ساعات صدمة حساسية شديدة ممكن اساسا تصيبه يعني ضيق في التنفس. المريض ده انا اساسا بشخصه بان انا بعمل اجسام مضاده اللي هي اميونوجلوبولين اي، اللي هي المسؤوله عن القمح. وبالتالي ده بيظهر ان هو ايجابي، وبالتالي انا ببعده برضك عن القمح، لان القمح هنا ممكن يؤدي الحساسيه تؤدي الى بعد الشر وفاته. يبقى احنا عندنا في امراض تانية مشابهه للسيلياك لازم نبقى واخدين بالنا منها. طب لازم نبقى فاهمين، طب الأطعمة اللي هي خالية من الجلوتين دي الناس العادية تاخدها؟ لا. في بعض الناس أساسا عندها مفاهيم خاطئة ان لو أنا خدت مواد أطعمة خالية من الجلوتين ان أنا هخس. لا طبعا، ده ملوش علاقة خالص بالخساسين. طيب الناس دي، الناس اللي عندها سكري
المفروض ان انا اساسا اللي هم الفئه الاولى اللي بياخدوا انسولين لازم اعمل لهم الاختبارات بتاعت السيلياك، لان ممكن يكون عنده سيلياك واحنا مش واخدين بالنا. كذلك في نصيحه للاطفال الصغيرين اللي هم قبل 3 شهور، ما ندهمش اي منتجات فيها قمح زي السريلاك او زي البسكوتات او الحاجات اللي هي فيها قمح، نبعد عن الموضوع ده خالص. طيب، هل المرض السيلياك ده معدي؟ لا، هو طبعا المرض ده غير معدي. أرجو أن كنتم تكونوا استفدتوا من الفيديو دوت. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.